بإيمانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون، إن الفائز حقا من اغتنم هذه الأيام المباركة في الذكر والطاعة واجتنب اللغو والآثام، ومما يتقرب به إلى الله عز وجل التوبة النصوح والتزام الطاعة لله والبعد عن كل ما يخالف أمره ونهيه، وكذلك المحافظة على الواجبات وأدائها بإتقان. ففي الحديث القدسي يقول عز وجل: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. ومن أفضل الأعمال عباد الله ذبح الأضاحي، فهي سنة أبينا إبراهيم عليه السلام، وهي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا وصلوا وسلموا على نبيكم كما أمركم بذلك ربكم، وقال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وأهل بيته الطاهرين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا، وانصر جهودنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه ولي عهده إلى ما تحب وترضى، وخذ بنواصيهم في البر والتقوى. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا يا رب العالمين. إخوة الإيمان، إذا كانت هذه البلاد قد شرفها الله بخدمة بيته ومسجد نبيه صلى الله عليه وسلم، فإنه أيضا قد شرفها بخدمة كتابه المفصل وكلامه المنزل، فقامت بخدمته خير خدمة وأكمل، وذلك بطاعته الطباعة الفاخرة السنية، وترجمة معانيه لأكثر لغات العالم ترجمة سلفية، ونشره في أقطار الأرض شرقية وغربية، وبالتشجيع على حفظه وتلاوته من خلال حلقات ومدارس ودور التحفيظ، وإنشاء المسابقات الدولية والمحلية لحفظ القرآن الكريم وتجويده وتفسيره، ورصد الجوائز الضخمة للفائزين والمشاركين، تشجيعا للأجيال ذكورا وإناثا على الارتباط بكتاب الله عز وجل والإقبال عليه وتلاوته وحفظا وعملا. وما كان لهذه المعجزات الكبيرة أن ترى النور لولا فضل الله تعالى ثم الحرص الشديد من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده محمد بن سلمان على خدمة القرآن الكريم ورعاية أهله وحملته. لذلك فإن لهم علينا حق الدعاء في السر والعلن، فكتب الله أجرهم وضاعف مثوبتهم وجزاهم على ما يبذلونه خير الجزاء وأوفاه. اللهم احفظ الحجاج والمعتمرين، اللهم احفظ الحجاج والمعتمرين، اللهم احفظ الحجاج والمعتمرين، ويسر لهم أداء مناسكهم، وتقبل منا ومنهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين وولي العهد الأمين لما فيه رضاك، واجعل عملهم في هداك، واجزهم عن حجاج بيتك وزوار مسجد نبيك صلى الله عليه وسلم خير